شجرة النخيل الروبليني، الاسم العلمي فوانكس روبليني. حجمها صغير إلى متوسطة الحجم، بطيئة النمو، أطولها من 2 إلى 3 متر فقط، وتصل لأقصى ارتفاع بعد 20 لـ50 سنة. أوراقها من 60 إلى 120 سنتيمتر في الطول. ريشية الشكل مكونة من 100 ورقة تقريبا، مرتبة بشكل فردي على محور الورقة، وكل ورقة تتراوح طولها من 15 لـ20 سنتي. أزهارها مصفرة وتنتظم الأزهار خلال 45 سنتي. استمارها تصلح للأكل، وصغيرة ورفيعة، ويستخدم نخيل الروبليني كنبات زينة معروف في الحدائق، ويحتاج إلى قليل من التأليم لتطوير بنية قوية، وتعتبر نخلة مقاومة للآفات ومتسامحة مع تغيير التربة، وقادرة على تحمل الجفاف المعتدل، وينمو النبات في الظل.